السلام عليكم. معكم مركز المهندس للسيارات الأجهزة الكهربائية والإلكترونية. اليوم في عنا ليزرية شاملة. راح نشوف العزلة سوا. نحط الفيش بالكهرباء. بعد ما حطينا الفيش بالكهرباء نلاحظ الليزرية ما عم تشتغل أبدا، فاصلة على الأخير. راح نفتح الليزرية ونشوف شو العزل. هلا هيك بعد ما فتحنا الليزرية بنلاحظ هون في صار حرق للبورد. عندنا هالفيشة هاي طالعة عن مكانها، هي رايحة على الكهرباء على الفيش. بتوقع من هيك إنه الليزرية ما عم بتشتغل، العزل منها يعني. رح نفتح الكرت. لاحظوا صار الحرق. بالبداية رح ننظف محل الحرقة هاي الشحوار مشان نعرف شو صاير بالكرت. رح نحاول نطول هذا الشريط شوي انه قصير صار. رح نجيب بصلة
طبعا هذا الجدل ما بكفي، رح نعطيه نقطتين 3 لحام بالقصدير عشان ياخذ تماس منيح. والطرف الثاني راح نلحمه بشكل مباشر على البورد. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك؟ هلا راسل وسهلا فيك، شلونك؟ نشكرك الحمد لله. ايش بوي عندك كم ليزرية؟ تنتين خلصوا؟ لسه لا والله، هلا شوي تاني بشتغل فيهم. انت عندك مجال، انا ما عندي مجال جوا طويل. ايوه اعرض. إيه الله يبعث الخير. بس الله يجبر علينا، ما في حركة، ما في يعني حركة بيع بضاعة ما في. ايوه الأغراض مثل ما عم نطالعهم، بس بنطالع. ايوه كله خير، الله يسلمك، بيجوا على الجميع ان شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. طبعا هون نحاول نلحم منيح، انه عنا هون الخط الرئيسي بسحب حوالي 10 امبير. اذا لحامك ما كان نظامي بيعمل لك مشاكل. بعد ما لحقنا النقطة المحروقة راح نشغل الدرية على الطريق السيرة. ما طالع صوت. نشوف نفحص الفيوز.
شغال الفيوز. نرجع نجرب. احتمال يكون اللي عم بيطلع صوت مضروب اذا النور كمان ما اشتغل. في مشكلة تمام مع انه الفيوز شغال. احنا عم نشوف فحوصات نحط الأربع مجال وقياس الدايرة. لأن هذا المنظم 18 فولت الزنر وضع تمام، الديود تمام تمام، وضع تمام. وين المشكلة؟ نرجع نحط الفيش بالكهرباء. طبعا الشغل كله على السيرة. نحط الأربع مجال قياس الفولت الدي سي. المكيف على الطرفين هذا المكثف الصغير. نلاحظ ما في كهرباء، نور فيه الكهرباء. طيب في عندنا هون مكثف الكبير ال 400 فولت مو موجود، هذا هو. راح نشوف على الطرفين في كهرباء. في موجود كهرباء بس ما في خرج. على الأغلب الأيسيد التغذية فيها مشكلة بالدريار، ما في تخريج كهرباء. نرجع الجهاز على وضع قياس الديود. لاحظوا بتاعنا كسر على الطرفين، المكثف الصغير في كسر، فالآيسية هاي فيها مشكلة. راح نفكها. رقم الآيسية PN 3912.
طبعا فينا نركب بداله فايبر 12 بصير بشتغل عليها، انه نفس التوصيلات نفس البنات. بعد ما ركبنا اي سي التغذية رح نشوف القصر اللي على طرفين الكسر راح ولا لا. نتأكد منه. لاحظوا راح القصر. رح نشغل، رح نوصل الشاشة بالأول. نوصل عن طريق السيرة. كمان ما اشتغل معي ضوء السيرة في شورت. معقول الآسية فيها مشكلة؟ شايف كل شي شغال، ما في مشاكل.
وين المشكلة عجب؟ أتوقع من الآيسية برجع أشغل. ما اشتغل معي ضوء السيرة المرة ليش؟ رح ارجع اشغل. لاحظوا عم تخرج 18 فولت، انا عم بقيس على طرفين الديل زينر المنظم جهة 18 فولت، عم نعطيه 18 فولت. ليش بالبداية اعطانا كسر. رح ارجع اوصل الشاشة. مشكلة كابل الشاشة كتير قصير، يعني كانوا يطولوه شوي. نرجع عم نشغل نشوف بسم الله. لما عم بوصل الشاشة عم يعطيني مشكلة. مشكلة أكيد بالكرت الشاشة صار هيك. مشكلة والله ما في قطع منها. وين تغذيتها؟ ما في شي مكسر. نرجع نوصل. كده كله تمام. لاحظوا هون 5 فولت اموره تمام. الدخل تسعة فولت تمام. لما عم نوصل الشاشة عم يعطينا
تماس شورت عم بيشتغل معي الضوء السيري. بالمية 90 كرت الشاشة لساني هو أكيد. كرت الشاشة ما بيخلي الضوء السيري يشتغل. غريبة والله. ما في أسرار للتماس أو شورت على البورد. لحظة بحط الفيش بالكهرباء على طريق السيري، الضوء السيري عم يشتغل بقوة كمان. طيب هنعمل حركة، راح نشوف أي قطعة عم تحمى. رح يبين معنا العزب إن شاء الله. بس الحركة هاي نشيل تبع المروحة ما فيها. راح نشوف المشكلة وين. تطلع هنا بس عم تطلع. هلا هيك راح احط فيش بالكهرباء وراح استنى عليها شوي لين ما نشوف اي قطعة عم تحمى. يا رب تسلم. هلا هيك حطينا فيش الكهرباء والضوء السيري شغال. نفصل ونرجع نلمس على السريع. عندي مشكلة كأني بالاي سي التقطيع الفايبر كأني عم تحمى. نرجع نشغل. رح استنى عليها مدة أطول. طيب اللي يعني السخان هو عم يسحب يعني عجب. شوف حالي شوي. راح راح الشوط. السخان الستارس هو اللي عم يسحب امبير. بس كمان الشاشة كلها ما عم تشتغل. ليش؟ نرجع نحط فيش بالكهرباء. الشاشة ما عم تشتغل. فعلى الأغلب المجموعة هي مضروبة. هي القطعة السوداء هي الصغيرة هي مضروبة كمان، حتى ما عم تشتغل الشاشة. حطيت فيش بالكهرباء ما عم تشتغل. فهالليزرية هي مع الأسف ما راح تصلح معنا. في عنا مشكلة من هالمجموعة هاي. LM 358 اللي هي عبارة عن مقارن.
رح نشوف التغذية رايحة على الشاشة شيء، هي على طرفينها مكثف صغير. ما في تغذية، شايفين شلون؟ هذا هو المشكلة. التغذية ما عم بتروح على الشاشة بالأساس، شلون بدك إياها تشتغل؟ لاحظوا هون في تغذية 18 فولت، بس التغذية اللي رايحة على الشاشة ما في. السبب شو هو؟ راح نشوف ونكتشفه. نرجع نقيس طرفين هذا المكثف نتأكد. لاحظوا عم تعطينا 80 ملي فولت، 87 ملي فولت، ما في جهد ابدا. رح نفصل عن الكهرباء ونلحق هذا الخط الموجب. عندنا اياها موجب هالطرف رايح لهون، رايح على الزمور، عفوا صح ما هو هذا هو التغذية. لا لا يا شباب، التغذية الشاشة من وين عم تجي؟ إذا أول رجل رايح لهون، ما هو الثاني نفحص المقاومة هي. شغالة. التسريحة الليزرية هي شوي عذبتني. لاحظوا هي 5 فولت، يعني وجهة 5 فولت والجهد 8 فولت. رشحين احنا اليوم شوي. اتوقع الليزرية ما راح تزبط معنا، مشكلة بالمعالج تبع كرت الشاشة.
مع انه هو 3 مكثفات بنشوفها. اموره تمام. ما ضل غير الاي سي المعالج تبع الشاشة، والعزل منه اكيد. هاي المجموعة هاي فيها مشكلة. عندنا هدول هن التغذية ال5 فولت اللي رايحات على المعالج، بدنا نفحصهم إذا فيهم شيء. لاحظتوا شباب في قصر على المجموعة هاي، لاحظوا شلون تعطينا. هذا الشيء بأكد لنا انه المجموعة هاي منتهية خالصة. مشان كمان نتأكد اكثر ونحط الفيشة هو محلها. لاحظوا هلا بالبداية هون على الطرفين هذا المكثف ال5 فولت، هذا المكثف هذا على طرفينه راح نشوف بالبداية ما في قصر. لاحظوا ما في قصر. هلا بنحط الوصلة هاي، نحط الوصلة هاي، بنرجع بنقيس على طرفين هذا المكثف. لاحظوا صار في تماس شورت صريح 100%. فهالمجموعة هاي خاصة مستوية. بعد كل هالعذاب بالاخير طلع معنا المعالج هو المضروب، وتأمين هالمعالج صعب جدا. فهالليزرية راح نتوقف عن هذا الحد. ما راح يمشي الحال. برجع كل شيء مثل ما كان. او خلينا نفك المجموعة هي ركبناها التزمنا احسن ما تروح هيك ببلاش. المجموعة هي ركبناها مجموعة التغذية.
نفك الوصلة هي كمان. نرجع مثل ما كان. هلا بعد ما نخلص من هالليزرية يعني ليزرية تاني كمان